السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير وصحة وسعادة. أهلا بيكم في مطبخ خدي فكرة واطبخي بكرة. معاكم دينا النجار. وصفتي النهاردة في أول يوم من عام 2021 صنف من أصناف الحلويات. يا رب يجعلها سنة خير وسعادة عليكم أجمعين، وأتمنى ليكم فيها دوام الصحة والحال. هنعمل مع بعض النهاردة الكوكيز الكلاسيكي اللذيذ والمظبوط 100%. لازم تجربوها، وهقول لكم على أسرار ونجاح الكوكيز اللي يفضل معاكي طري لحد تالت يوم. بس قبل ما نروح على المقادير وطريقة التحضير، بتمنى باللي بيشوفني لأول مرة وعجبته محتوى القناة ما ينساش يشترك فيها ويفعل زر الجرس علشان يوصلوا كل جديد. وإذا عجبتكم وصفة النهاردة في نهاية الفيديو، ما تنسوش تضغطوا على زر اللايك. ويلا مع بعض نشوف المقادير وطريقة التحضير. ولتحضير عجينة الكوكيز محتاجة 200 جرام من الزبدة اللينة الغير مملحة اللي بدرجة حرارة الغرفة. وأول سر من أسرار نجاح الكوكيز إن المكونات اللي لازم نستخدمها تكون ذو جودة عالية، زي الزبدة والسكر البني والطحين، وتكون مخزونة بطريقة جيدة. أضفت عليهم كوب من السكر البني الرطب ونص كوب من السكر الأبيض. هخلط السكر مع الزبدة كويس جدا لحد ما يندمجوا ويبقى معايا خليط ناعم. وكذلك الزبدة المستخدمة بتكون لينة ومتماسكة مش سايحة. برضو ده سر من الأسرار عشان ينجح معانا الكوكيز. بعد ما دمجت السكر مع الزبدة زي ما هو موضح في الفيديو، هضيف عليهم حبتين من البيض كبار بدرجة حرارة الغرفة. وهنضيف معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة، ولازم برضو يكون الفانيليا من النوع الجيد. هخلط الفانيليا والبيض مع السكر والزبدة كويس جدا لحد ما يندمجوا مع بعض. وده بيكون شكل المزيج بعد دمج البيض والفانيليا مع السكر والزبدة. هحطهم على جنب. وفي معايا 2 كوب ونص من الطحين متعدد الاستخدامات الجيد برضو. هضيف عليهم معلقة صغيرة من بيكربونات الصوديوم ونص معلقة صغيرة من الملح. وإضافة بيكربونات الصوديوم هي المادة الرافعة للكوكيز وبيحافظ على شكله وقوامه، وده سر من أسرار نجاح الكوكيز. أما البيكنج باودر في إضافته هو بيديني قوام الكيك وده غير مطلوب، بس بنضيف بيكربونات الصوديوم. هندخل المكونات الجافة اللي هي عبارة عن الطحين وبيكربونات الصوديوم والملح فوق الخليط السابق. وهنلاحظ ان اللي اتبقى معايا في الاخر هو الملح، هضيفه لان هو ملح بحري. وإضافة الملح بيعزز النكهة للكوكيز وبيغطي على الحلاوة. هبدأ أخلط المقادير الجافة مع المكونات السابقة برفق وبدون المبالغة في الخلط. يعني زي ما احنا شايفين بنخلط من أسفل لأعلى، عملية خلط فقط. وبعد الانتهاء من خلط الطحين هنضيف كوب من الشوكولات شيبس الداكن أو اللي بالحليب، ده بيكون ذوق شخصي. كذلك أنا أضفت نص كوب من حبيبات السينامون أو القرفة اللي هي بتكون بالشكل ده سينامون شيبس. يعني الإجمالي كوب ونص. ممكن نضيف كوب من الشوكولات الداكن أو اللي بالحليب أو كوب ونص من الشوكولات بالحليب، ده بيكون ذوق شخصي. بس في الآخر بنحط كوب ونص من الشوكولات شيبس. بس أنا حطيت كوب من الشوكولات الداكنة ونص كوب من السينامون شيبس. هخلطهم برفق لحد بس ما يندمجوا مع الخليط، وبعد كده هغطيهم واسيبهم يرتاحوا في البراد لمدة ساعة على الاقل. وده برضو سر من اسرار نجاح الكوكيز. لازم ترتاح العجينة على الاقل ساعة، وممكن تحضيرها قبل بيوم. وهنا شكل العجينة بعد ما ارتاحت معايا. حضرت صينية الخبز. وبرضو من اسرار نجاح الكوكيز لازم استخدم صينية قصيرة الحافة ومسطحة. طلعت الكوكيز من البراد، وبعد كده باستخدام معلقة الايس كريم عشان يطلع معايا الكوكيز كله بحجم واحد، باخد مقدار من العجينة وببدأ أحطها في الصينية متباعدة عن بعض كما هو موضح في الفيديو.
وبعد الانتهاء من تشكيل كرات الكوكيز هدخلها على فرن مسبق التسخين. يعني برضو من أسرار نجاح الكوكيز إن أنا أكون محضرة الفرن قبل ما أشتغل في الكوكيز، لازم يكون مسبق التسخين. ودرجة الحرارة برضو مهمة جدا، لازم تكون على 170 درجة مئوية، ما تتعداش الدرجة ديت. مدة الخبز مهمة وبتعتمد على حجم الكوكيز، وعادة الكوكيز بياخد من 8 ل 10 دقايق إذا كانت حجم الكوكيز متوسط، أما إذا كان حجمه كبير بياخد 15 دقيقة. الحجم اللي أنا عاملاه ده حجم متوسط. وبرضو عامل الوقت عامل مهم جدا، ومن أسرار نجاح الكوكيز إن الوقت ما يتعداش عن 10 دقايق، يعني من 8 إلى 10 دقايق. هأكد على المعلومة، الوقت مهم جدا، لأن لو طول أكتر من كده هينشف معانا الكوكيز ومش هيطلع معاكي طري وهيديكي نتيجة غير مرضية. وبعد مرور الوقت، وده بيكون شكل الكوكيز بعد ما بيطلع من الفرن، بيكون أخد لون ذهبي خفيف من تحت، وطبعا مش محتاجين إن احنا نشغل الشواية عليه، هو بس بياخد لون من أسفل. وأول ما يطلع من الفرن بترك الكوكيز يبرد تماما في صينية الخبز. بعد خروجه من الفرن ما بلمسوش نهائي. وأنا حبيت أزينه بقطعة من الشوكليت، وده بيكون ذوق شخصي واختياري، يعني ممكن نضيفها أو ممكن نسيبه كلاسيكي كما هو. وكذلك حبيت أزينه بالشوكولاتة القابلة للدهن، حطيتها في كيس حلواني وعملت عليه خطوط. حبيت أدلع الكوكيز بزيادة، ممكن نستغنى عن الخطوة ديت، وكما ذكرت هو ذوق شخصي، أنا حبيت أدلع بس الكوكيز بزيادة. وده بيكون شكل الكوكيز بعد ما بنتهي من التزيين، بسيبه يبرد نهائي في صينية الخبز. وبعد كده بعد ما بيبرد باخد الجزء اللي أنا عايزاه في صحن التقديم، وباقي كمية الكوكيز بحتفظ فيه في علبة مغلقة الإحكام عشان يحافظ على طراوته، وبيفضل لمدة 3 أيام كما ذكرت. وده بيكون شكله بعد الخبز زي ما احنا شايفين، واخد لون ذهبي من تحت وطري من جوه. إذا اتبعتوا المقادير والطريقة والأسرار اللي قلت لكم عليها في أثناء عملية التحضير، هيطلع معاكم ألذ وأنجح كوكيز بطريقة مضمونة 100%. بجد أتمنى أنكم تجربوها، وإذا جربتوها اكتبولي في التعليقات النتيجة اللي حصلتوا عليها. وبكده انتهت وصفتي اليوم. قدمت ليكم صنف من الأصناف اللي بيحبها الصغير والكبير. عملت معاكم الكوكيز الكلاسيكي اللذيذ والمضبوط 100%، ولازم تجربوها، واللي يجربها عليه بألف عافية. وإذا ليكم أي سؤال اكتبولي في التعليقات وأنا هرد عليكم. وإذا عجبتكم محتوى القناة ما تنسوش تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. وإذا عجبتكم وصفة النهاردة ما تنسوش تضغطوا على زر اللايك. كنت معاكم دينا النجار من مطبخ خدي فكرة واطبخي بكرة. أشوفكم في فيديو تاني إن شاء الله، وأسيبكم في أمان الله وحفظه.